بينات من الهدى والفرقان. أصول المفطرات ذكرها الله تعالى في قوله: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. فأصول المفطرات هي الأكل والشرب والجماع، وكذلك أيضا ما وردت به السنة من أيضا الحيض والنفاس، وكذلك أيضا الحجامة وما كان في معنى هذه المفطرات. والضابط فيما يحصل به التفطير ما كان منصوصا عليه أو في معنى المنصوص. وهناك أمور لا يحصل بها التفطير للصائم، ومن ذلك ذوق الطعام، فإنه لا يحصل به التفطير للصائم، لكن يكره ذوق الطعام من غير حاجة. وأما إذا كان لحاجة كمعرفة الملح في الطعام مثلا ونحو ذلك فلا بأس به. كذلك أيضا بخاخ الربو الذي يتعاطاه المصابون بالربو، هذا لا يفطر الصائم لأنه ليس أكلا ولا شربا وليس في معنى الأكل والشرب. كذلك أيضا الإبر العلاجية بجميع أنواعها، ومنها إبرة الأنسولين والإبرة التي يستخدمها بعض المصابين بالسكر، هذه لا تفطر الصائم. وأما الإبر المغذية فهذه تفطر الصائم لأنه يستغنى بها عن الأكل والشرب. ومن المفطرات غسيل الكلى، فإن غسيل الكلى بنوعيه البريتوني والدموي يحصل به التفطير للصائم، وعلى ذلك فالذي يغسل الكلى يفسد صومه، فإن استطاع أن يصوم بعد رمضان فيقضي، وإن كان لا يستطيع فإنه يطعم عن كل يوم مسكينا. تحليل الدم، إن كان الدم المستخرج من الإنسان قليلا عرفا فلا يفطر الصائم، أما إذا كان كثيرا في معنى دم الحجامة فإنه يحصل به التفطير للصائم. قلع السن لا يحصل به التفطير للصائم، لأن ما يخرج من السن عند قلعه إنما هو دم يسير إذا خرج، ولكن المطلوب من الإنسان ألا يبتلع الدم وما قد يخرج أثناء قلع السن. قطرة العين لا تفسد الصيام حتى لو وجد طعم القطرة في حلقه، وذلك لأن العين ليست بمنفذ معتاد إلى الجوف. وهكذا أيضا قطرة الأذن لا تفسد الصيام ولو وجد طعمها في حلقه، لأن الأذن ليست بمنفذ معتاد للصيام. وأما قطرة الأنف فإذا وصل ماؤها إلى الجوف فإن الصيام يفسد، وذلك لأن الأنف له نفوذ إلى الجوف، والمريض إذا تعذر إعطاؤه الطعام عن طريق الفم فإنه يعطى عن طريق الأنف، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. إذن قطرة العين وقطرة الأذن لا تفسدان الصيام، وأما قطرة الأنف فتفسد الصيام إذا وصل ماؤها إلى الجوف. وأما بالنسبة للتحاميل التي تعطى عن طريق الدبر فهذه لا تفسد الصيام، لأنها ليست بأكل ولا بشرب وليست في معنى الأكل والشرب.